استاذ فدوة، ممكن تأجل امتحان؟ والله العظيم انا عندي ربو، والبارحة صار عندي اختناق واخذوني للمستشفى وكل شيء ما قدرت اقرا. بنتي، هذا مو عذر. يعني شنو اذا بيج ربو؟ نصف السنة باقي لها شهر واحد، شوكت الحق امتحنكم؟ شوكت نخلص؟ امشي رجع للصف، امتحانكم باقي ساعة واحده، تاجيل ماكو. ها مريم حبيبتي، اجلش الامتحان لو لا؟ لا، ما قبل و100% حاخذ صفر. باعي حبيبتي مريم، هاج هاي الملزمه، اقرا عليها. والله انا اشتريتها من بداية السنة وكلها جاي اقرا عليها وجاي انجح. ما دام الامتحان بعد له ساعة ومن الرياضة ما موجوده، هاج. يلا، راح اوزع اوراق الامتحان، اللي تسمع اسمها خلي تقول نعم على مود تجي تاخذ ورقتها. مريم طالب، ذاك الامتحان بوقتها مو قلتي لي انا ما قارية وعندي ربو؟ شو جايبه درجه عاليه، 80 ماخذه، شلون؟ استاذ، والله الفضل للزهراء وللحقيبه الملكيه. انا مو قايل لكم ممنوع تدرسون على ملزمة؟ بالله احكي لي شنو هي هاي الحقيبة الملكية؟ استاذ، والله بيومها اني كان بيا ربو وكل شيء ما قدرت اقرا، وخلال ساعة واحدة فقط قريت ونجحت. ليش؟ لان كل الاسئلة والاجوبه موجودات بهاي الملزمه، وحتى قلت لهم صديقاتي اذا تردن تشتري منها فهي موجودة بهاي المكاتب.